عليكم، صباح النور، صباح الخير، كي صبحتوا؟ ان شاء الله دابا غنمشيو نفطروا باش نجمعوا حوايجنا وان شاء الله واحد 12 اون كيديروا الدل ان شاء الله. نهاركم مبروك. ودرت هذا الفيديو اولا باش نشكركم على التعليقات ديالكم الجميله والايجابيه والدعوات ديالكم والتفاعل ديالكم مع الفيديو الاخير. صراحه ما كنتش غندير هذا الفيديو الختامي، ولكن قلت باش نهضر معكم. مجموعه الناس منكم طلبوا مني الثمن ديال لوطيل. حنا كنعرفوا بلي زوطيل 5 ايطوال في المغرب كيكون الثمن ابتداء من 1700 1800 درهم على حساب الفصول، على حساب الايام ولا السيزون، يعني المراحل، واش يكون لي اوت سيزون ولا هذا الصيف ولا الشتاء. هادشي انكلي غير الفطور. كاين اللي ما عندهمش حتى الفطور، سا ديبون على كل واحد. صراحه الناس اللي تواصلوا معايا في الخاص راني قلت لهم الثمن. كذلك بالنسبه للسبا والحمام وداكشي الاخر كلشي اكسترا، يعني كتخلصوا بوحدو. كيف ما قلت لكم في الفيديوهات السابقين، انا راه حنا ما رقيناش على حساب كورونا ولا كوفيد، وكنسال الله عز وجل باش يعافينا ويعافيكم بعد عنا هذا المرض. فهادشي اللي كاين. قلت غادي نطلع لكم هذا الفيديو اللي غادي نختم به ان شاء الله تعالى السفر ديالي الجميل الممتع اللي خلى واحد البصمه كبيره في قلبي وعطاني طاقه ايجابيه، وتعمدت انني نشاركوا معكم باش نشوفوا النعم اللي عندنا، النعم ديال الصحبه، النعم. عندنا نعم كثيره. عندك شي صاحبتك، عندك شي صاحبك تهلا فيه. ديروا بروغرام، ماشي غيبقى كسروا ديك لا روتين باش تزيد تطور ديك العلاقه ديالكم وتعطيو تخدم عليكم بجوج. لان الصحبه اللي كنقول لكم دائما اللي ما كتزيدش بيا لقدام وما كتخدمش علاقتي مع الله سبحانه وتعالى وما كتغير فيا والو وما كتحيدش لي الطاقه السلبيه، راه ما عندي ما ندير بها. كيف ما قالت اختي سعيده في الفيديو اللي قبل هذا، داكشي تيكون متبادل وغيسيبروك. كيف ما انا محتاجاها صاحبتي حتى هي محتاجاني، عندي ما نعطيها وعندها ما تعطيني. والمؤمن اخو المؤمن يشد بعضه بعضا. حنا المؤمن كالبنيان المرصوص، واحد كيشد واحد. فهنايا كيف ما كتشوفوا جينا نفطروا وباش نودعوا لوطيل هذه اللحظات الاخيره في هذا الفندق. صراحه الله راه ماشي مساله فندق، راه نقدروا نمشيو غير ابارتمون ولا هذا. انا كان عندي هذا الحلم على ود السبا وعلى ود الماساج على ود الظهري وداك الشيء. اما راه كاينين دي زابارتمون كيف ما قلت للبنات في الخاص يقدروا. كاينين دي زابارتمون موان شار 300 درهم 200 درهم، سا ديبون البلايص اللي تمشي ليهم، انهم يتجمعوا مع الصديقات ديالهم ومع الاصدقاء ديالهم الا كانوا رجال بيان سور. هادشي ما تيمانعش بان راه ديننا دين زوين. هادشي راه ما حرامش، بالعكس الا كان شي حاجه غتخدم علاقتي مع الله سبحانه وتعالى وغتثبتني على الدين ديالي، علاش لا؟ اي حاجه غنديرها، اي خطوه غنديرها، اي عمل غنديرو نوزنو مع شرع الله سبحانه وتعالى الى اي حد. هادشي اللي غادي ندير دابا ولا هاد العمل اللي انا مقبله عليه ولا هاد الفعل اللي انا مقبله عليه غادي يخدمني ويخدم علاقتي مع الله سبحانه وتعالى. الا كان غادي يزيد بيا قدام ويطور مني مرحبا، الا كان غادي يعطلني على الاوراد ديالي، غيعطلني على صلاتي، غيعطلني، غادي سميتو يدير علاقتي مع الله، يهرس علاقتي مع الله سبحانه وتعالى، ما عندي ما ندير بها. وانا كما كتشوفوا الفطور اللي وريتكم، انا عجبتني الحريره، عجبني كل شيء. فهاد الشيء بغيت نبارطاجي معكم. بالنسبه للناس اللي ما شافوش الفيديو الاول، هذا راه عاود هذا الفيديو الاخير. شوفوا هو ديك التجربه شاركتها معكم اللي جميله بزاف وعطاتني واحد الصدى على قلبي وعطاتني واحد الوقع جميل على القلب ديالي. واي حاجه جميله واي حاجه زوينه من شانها انها كتهز بينا، من شانها كتخدمني، انا كنشاركها معكم. وهو هذا هو الاساس وهذه هي ديالي من اللحظات هذا الأخيرة إن شاء الله النشاط تعالى غادي ديالي. نمشيو بحالنا إن شاء الله اليوم. يلا فطرنا وغادي نمشيو الحمد لله كلنا طاقة إيجابية. وفي هذه الأيام مباركة، أيام التروية، نسأل الله عز وجل أن يروينا وجميع الأمة الإسلامية رب العالمين، وأن يتقبل منا جميع الطاعات. هذه أيام دعاء، أيام ذكر، أيام تكبير. نكثر من التكبير، نكثر من الدعوات، نكثر من الصدقات. كاع الطاعات تجمعوا في هذا النهار، في هذه الأيام المباركة إلى يوم عيد الأضحى. ونسأل الله عز وجل أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. بحبي أحبابي أولام، لا والذي خلق الأنام، إني شغفت بحبهم من قبل نطقي بالكلام، وأنا رضيع لبنيهم، والطفل يؤلمه
الفطام بحبي أحبابي أولام لا والذي كنتصور في التجربه واحد الوليد كيتصور حدايا وليت تقول ليه في المراه يلاه بصحتك من هنا لكندا قلت لها جارتي لقيتها جارتي في اوطاوا وكانت راسي كنعرفها وكتعرفني سبحان الله لو موند دي بتي دابا حنا غنركبوا في التلفزيون وجبت بحالنا قالوا لنا حنا الوداع سيسكو ليس شوفوا حالتي كي دايره نعاودها لكم كي الخرافه صافي وصلنا لاكار ديال طنجه باش نقطعوا في التي جي في دخلنا ناخذوا الماء وديت شي لعيباتنا كرينيتيهم في الطريق صافي وجيت تلاقيت انا كنتصور قالت لي صاحبتي تصوري في التي جي في انا كنتصور هزه التليفون تصور حتى جيت نطلع التران ما لقيتش لا فاليز ديالي وانا قالت لي راه تلاقيت مع شي ناس غتشوفوا قبل هذا واحد اللقطه تلاقيت مع شي ناس كتقول لها انت تصور من هنا لكندا قلت لها حنا جيران لقيتهم جيران وتيعرفوني في كندا وتمشيت قلت ربما فاش وقفت كنهضر مع داك الناس مشيت كنجري دابا تنقطر مشيت تنجري لقيت قال لك لا ما لقيتش حتاهم وتيقولوا لي دوك بشويه عاد دخلت حتى لاكار مشيت للمحل اللي تقيت منه اوغوزمون لقيتها في بلاصتي ورجعت كنجري اللي مشى عليا التران كنت صاحبتي مسكينه طلعت التران وهبطات هادشي اللي كاين ايوا دابا غادي نمشيو كنقطر خصنا حمام درنا الصونه هادشي اللي كاين يلا تنمشيو نختم الفيديو ان شاء الله نختمو في الدار ونختمو ما في التران الدنيا عامره في لاكار كنت بغا نصور لكم لاكار طنجه الدنيا عامره ما لقيت كندير ما كنبغيش نحرج حتى شي واحد ودابا حنا طلعنا في التي جي في زوين ساعه ديال الطريق ان شاء الله وغادي نوصلوا للسلا باذن الله سعيده. Mesdames et messieurs, El Bourak vous souhaite la bienvenue à bord du train Grande Vitesse numéro 2029 à destination de Casa Voyageurs. Nous vous souhaitons un agréable voyage. حنا وصلنا في قنيطره حيت التي جي في او البوراق تيحبس في قنيطره وكنهزو كنبدلو التخان باش نمشيو لسلا ولا اكدار حنا قريبا الناس لا كنبدلو التخان صافي حيت ما كاينش ما تيحبسش في سلا البوراق التي جي في يلا عرفتي كبير هاد المحطه ديال التران قنيطره طلع سعيد شنو هذا سعيده وين كي جاتك السفريه الحمد لله ممتعة جدا والسفر معك دائما ممتع والجلوس معك ممتع وصحبتك ممتعة الحمد لله ما كرهناش كتحتاج انا ثاني الخروج ما كتبش واش كنا تخرج مع صديقه اخرى الحج ما كتبش شتي بقات بلاصتك ما كتبش لا فوزتي بقات بلاصتك ايوا ان شاء الله مره اخرى ان شاء الله ان شاء الله باذن الله الله يجعلها يا ربي امين ان شاء الله يا ربي يجعل كل خطوه درناها نفتعك الله سبحانه وتعالى حتى الاستشفاء ونجدد فيه النيه تكون توفيق الله سبحانه وتعالى داكشي اللي كاين الله يديم المحبه امين امين الدعاء في هاد الايام في اليوم يوم الترويه وغدا ان شاء الله الله عارفه دعيو معنا تسلمي معنا تسلمك خير والوليدات الله يبارك فيك والمسامحه والمسامحه اختي يا اختي فلتت يد لا ما كاين لا فلتت لسان لا فلتت هذه لا فلتت بالعكس كنقول الحمد لله على اكمل وجه وكانت الصحبه كما قلت معك ممتعه والسفر معك ممتع ما سقيناش ولكن كاين العواشر خصنا نقسم مع الوالدين وحتى انا باش نجمع شوينطاتي ونجمع شطايطي خديتي طاقه ايجابيه دينا شويه الطاقه الايجابيه الحمد لله كنتمنى تعم دابا بارطاجيتها مع الناس في الفيديو باش تعم باش كيكون الناس باش تقدر تكون بهادي تقدر ابسط الامور المهم حنا نحافظوا على الصحبات ديالنا ونحافظوا على صحاباتنا ونحافظوا على الصحبه نختموا ياك ان شاء الله اللهم صل على سيدنا النبي وازواجه وذريته وآل بيته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك عملت سوءا وظلمت نفسي فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين.
وانا كنختم هذا الفيديو. نتلاقاكم ان شاء الله تعالى فيديو واحد اخر، موضوع واحد اخر، نفس واحد اخر. عوضكم مبروك، عيدكم مبارك سعيد. دعوا معنا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى. وقتا عطرا قد أمضينا حين على الهادي صلينا. وقتا عطرا قد أمضينا حين على الهادي صلينا. وبطيب القول مدحناه فأتى منه الخير إلينا. وبطيب القول مدحناه فأتى منه الخير إلينا. وقتا عطرا قد أمضينا حين على الهادي صلينا. بسم الله الله الله، بسم الله الله الله، بسم الله الله الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله الله الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله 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 الله.